بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أمهاتي، مرحبا بكم اخواتاتي، كي راكم دايرين؟ إن شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب العالمين. راني جيت وجيت نطلع عليكم بفيديو بزاف عفوي. انا موالفه نشارك معاكم الوصفات خواتاتي والفيديوهات والروتينات، يعني عفوية كيما نكون في داري كيما نصور معاكم، ولكن هذا الفيديو عفوي جدا، يعني كيما خرجت وش صرالي في هذه الخرجه جيت نشاركها معاكم. والله العظيم غير راني دايراتكم اخواتاتي وامهاتي وصحاباتي، ورانا في عواشر والله شاهد على ما اقول. اليوم في هذا النهار خواتاتي خرجت، قلت اللهم اني نخرج نتنساه شوية في الطبيعة الخلابه اللي راكم تشوفوا فيها قبل شهر رمضان. كيما على بالكم باللي في رمضان من الكوزينة ما نخرجوش، يعني غير الطياب والتسياق وصوالح كيما هكا، ولا صيام ولا تقراي القران، ولا راكم عارفين شهر رمضان شكاين فيه. باه يكون عندك الوقت وتخرجي كيما هكا، كيما قال لك ترفهي شوية على روحك ولا تتنفسي، ولا ما شكيتش يكون كاين الوقت. المهم لهنايا هذه البلاصة اللي راني فيها يعني ماهيش ايا كان، يعني ماهيش بلاصة وخلاص. هذه البلاصة بالذات عند جدي، يعني نروحوا ليها غير حنايا، غير حنا la famille، يعني ناس برانيين ولا يجوا ليها لا ما يجوش ليها، شغل interdit. راكم تشوفوا بلي الحشيش فيها، وهذه البلاصة بالذات فيها كلش طبيعي خياتي. تلقاو شوفوا كاين اللي هنايا بالك كاين اللي يعرفوا، خاصة الشلفيات اللي راهم يتبعوا فيا ولا ايا كان من اي ولاية اخرى، كاين اللي يعرفوا هذا شاهو، كاين اللي ما يعرفوش. يشبه للثوم ويسموه الكرافس. هذا نديروه في الخبيز، نديروه في السلق، يعني متعدد الاستعمالات. وكما قلت لكم باللي كلش طبيعي. قولوا لي خياتي هذه اللقطة باه تفكركم باللي كي كنا صغار حنا ثاني كنا نقلعوا الحميضه وكنا ناكلوها. انا كنت من الناس اللي الحميضه كما قال لك درت فيها راي كي كنت صغيرة، على كل حال ماشي ضروك. شوفوا لي لهنايا، شوفوا لي السلق بسم الله ما شاء الله، هذا تاع ربي كما قال لك، ما غرسناش ولا حاجة. هي بكري نسمع باللي جدي كان يغرس كامل، بصح الزريعه بقات الزريعه تاعو كما قلت لكم ما يجوش ليها الغاشي بزاف. يتسمى هذا المكان بالذات قعد محافظ على الصوالح اللي نوضوا فيه. شوفوا ما شاء الله، قلت لكم باللي هذا السلق طبيعي، ماشي كيما اللي يغرسوه في les serres ويسقوه ويديروا له الدواء يكبر ولا حاجة، لا هذا كيما قال لك يكبر بالهواء تاع ربي والنو والشمس، طبيعي 100%. صدقوني خواتاتي ملي نشفالها انا، يعني في الوقت تاعي ملي كنا بكري هكا زعما ناكلوا الحشيش وهذو الصوالح، ماشي الحشيش يعني السلق والخبيز، والله ما كنا نسمعوا بهذو الامراض، كانت حاجة قليله. بصح الناس كيما نقولوا الاغلبية ولا الاكثرية خلاص ماهمش ياكلوا هذو الصوالح تاع كيما نقولوا يروحوا يجيبوا الخبيز من برا ولا حاجة، قوى المرض. والله العظيم اللي تلقى occasion وتخرج غير تقلع هذا السلق البري تاكلو، والله العظيم غير كما قال لك راهم يهضروا عليه بالبزاف، وقال لك بلي حاجة مليحة بزاف الجسم الانسان. شوفوا لهنايا الخرشف كي راه ما شاء الله، هذا يدير القرنون بصح مازال ما لحقش باه يدير القرنون. شوفوا راه بسم الله ما شاء الله، ولكن الفرحة ما تمتش. هي على كل حال ماشي الفرحة ما تمتش، كشغل ما قدرتش نكمل على خاطر صرات لي واحد الكارثة راح نشاركها معاكم، راح نبارطاجي معاكم كلش. والسلق كاين بكل اشكاله وانواعه، كاين السلق الاخضر وكاين السلق الاحمر. شوفوا تحسب بيطراف، هو ماهوش بيطراف، هذا سلق يجي احمر وثاني بري، ماهوش هذاك اللي تغرسوه كما قال لك ويبيعوه لنا برا. ومن كثرة اللي غيرني يا خواتاتي، الحبة اللي نلقاها قدامي نقلع، نقول غير من هذه ما نزيدش خلاص نعاود نقلع، شغل يغيرني الله غالب. قلعت كمية لاباس بها، شغل ديت لدارنا وديت لخاوتي ثاني، شغل ديت لنساخ لخاوتي، رحت غير انا من دارنا، يعني من دارنا كامل ورحت غير انايا مع بنات خالي. شوفوا بسم الله ما شاء الله، شعر كبير وكما قال لك نظيف، والماء تاع النو شوفوا راه غاسلو، يعني كي تديه للدار تضربي له تشريله ولا زوج خلاص. l'essentiel زعما هذا رمضان الايامات الاولى قلت لهم نقتلكم غير بالسلق، les quiches بالسلق، البوراك بالسلق. الضحك ولا بغيتو تضحكوا غير راني نزعق وصاي. ولكن كاين بعض الوصفات يجوا به ما شاء الله، خاصة كي تخلطوا معاه الصوالح مثلا اللحم والفرماج وكامل يجي بنين، بصح كي ديريه غير وحده ماهوش راح يعطيك ديك البنه اللي تكوني باغيتها، خاصة الانسان كي يكون صايم نبغوا ناكلوا حاجة بنينه فوق الحد. ولا هنا خواتاتي شوفوا من بعد ساعة ولا ساعتين كي بدات تحلى لنا الحالة خلاص، لهنايا النو بدات تقطر. وفي هذه الدقيقة شوفوا الحالة كي ولات دايرة، قلنا اللهم انه نزربوا بنوصلوا للدار، على خاطر البلاصة اللي كنا فيها مع الدار بعيدة بالبزاف وما نقدروش كما قال لك نجو ليها بالطوموبيل ولا بحاجة، لازم نجو بها على رجلينا. كي ولينا في نص الطريق يا خياتي وتحكمنا الشتا ما خلاتش فينا، والله العظيم غير فرحت من قلبي. انا شوفوا انا نبغي هذو الاجواء بالذات تاع اللي تخرجي فيهم كي يكون كاين الريح وكي يكون كاين المطر، ما على باليش علاه يعجبني هذا الجو بالذات خير من اني نخرج في يوم يكون مشمس ولا يكون الحال سخون. المهم هنا غير شفنا خلاص انه بدات تغزال وقاله الهربة تسلك. راكم تشوفوا والله قلت غير نشارك معاكم، قالوا لي لا لا ما تحطيش الفيديو يضحكوا علينا، قلت لهم انا والو والله غير نشارك، ماشي كيما قال لك كل يوم الواحد يبان كيما قال لك نظيف ولا يبان على حالته ولا نشارك. شوفوا لي الغرسه هنا الحالة تغرست، هي على كل حال طاحت النو ودارت رايها وتشمخنا. هنا كي زلت باه قدرت نعاود نصور لكم، كي زلت شوفوا بنت خويا خلاص البليغة تاعها ما قدرتش كيما قال لك ترفدها، تمشي بها، نحاتها، غلبني الضحك تاع الصح. قولوا لي لا ضحكتوا عليا ولا لا لا، كتبوا لي في التعليقات. وهذه هي التحويسه تاعنا يا خياتي. ودروك جيت نشارك معاكم التدبيره تاع نهار اليوم. هذه من بعد كي جيت للدار من الخرجه الشابة اللي خرجتها وكامل، ايا قلت والله غير نشارك مع خواتاتي هذه التدبيره باه يستفادوا منها، خاصة راه رمضان جاي ونستعملوا هذو السرابت اللي هما طراشن كما على بالكم، كما قالك نمسحوا بهم في الليل الصباح obligé علينا نغسلوهم باش في العشويه ولا في الفطور نلقاوهم نضاف. اول حاجة شوفوا شنو نديروا، نجيبوا الماء يكون سخون، يعني يكون دافي رايح للسخون ماشي سخون بزاف. لو كان ديروه سخون بزاف هذوك الطراشن تاعكم رايحين يتكمشوا. بعدها جيبوا هذا الجال تاع الكريستو اللي هو هلام الصودا، ماشي الكريستو هذا، كاين اللي شافوه اللي راهم معايا وكاين اللي ما يعرفوهش صح. هذا داير 18000، راح يشد لك، يعني راح يشد لك ما كيش خاسرة فيه وماهوش غالي. تخدمي بهذا يحافظ لك على القماش تاعك خير من اللي تخدمي بالكريستو. الكريستو مع الوقت يعني دايما يرشي لك الكتان ويتقطع. كاين بزاف اخوات يعني يديروا هذو التدابير وكامل، بصح كيما قال لك copier coller، يعني ترفد ديك الحاجة وما تعرفش est-ce que صح مع المداومة مليحة ولا ماشي مليحة. اللي همهم ان المشاهدات ولا المشاهدات يعني les vues و les j'aime و les commentaires، هذا شيء يهمهم. بصح انا دائما كي نحط لكم حاجة نحطها لكم بضمير وبالتجربه تاعي، ونقول لكم لما تنفع ولما ما تنفعش. الا كانت عندكم كمية كبيرة تاع طراشن ديروا زوج مغارف حتى ثلاث مغارف من هذا الجل، ديروه في شوفوا امن على اليدين، ما تخافوش على يديكم ولا حاجة. هذوك الطراشن رنخوهم في هذاك الماء السخون وخلوهم، ما تحكوهم، ما تعيوا ريسانكم، ما ديروا حتى حاجة. مع الصباح ديروهم وروحوا قضوا شغالاتكم. كي تشوفوا هذاك الماء برد خلاص تعاودوا تجوا ليهم، راكم رايحين تلقاو النتيجة باللي هذاك الوسخ كامل اللي كان فيهم رايح يخرج. وهذه الطريقة ديروها من مرة حتى الخمس مرات في الشهر، يعني 5 مرات في الشهر، كل سمانه ديريها لهم، كل سمانه ديريها لهم. شوفوا تشموا صح ريحه النقا فيهم، تشموا ريحه النظافة فيهم، ما كان لا ريحه ليدام لا ريحه حتى حاجة. دوها على ضمانتي خواتاتي، اي حاجة نجربها نشاركها معاكم. وهذا الجل تاع الكريستو يتباع عند اللي يبيع لوازم التنظيف في les supérettes، ما لقيتوش بزاف، يعني كاين اللي راه متحلبلو وكاين اللي ما راش متحلبلو، بصح عند اللي يبيع لوازم التنظيف خواتاتي راه غير هو. شوفوا غير تحطوهم تلقاو هذاك الوسخ بدا يخرج. حتى الا عندكم راهم جدد يعني غسلتوهم عاودوا تجبدوهم وديروهم منها. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الوسخ اللي يخرج منهم. هذو حنا تاع الكوزينة تاعنا، يعني اللي نمسحوا بهم. اقتصدوا على رواحكم ومسحوا بهذو الطراشن تاع السرابت، يعني تاع الكتان، ما تمسحوش بهذاك الكاعط يعني ال papier absorbant، هذاك ياكل غير الدراهم وما يمسحش مليح. خلوهم غير الضياف ولا حاجة. بصح يعني حاجة تاع دايما وكامل خواتاتي، هذو اللي يسلكونا في شهر رمضان وهذو اللي ينفعونا. هنايا كي خلاص ترنخوا كامل وطلقوا كامل هذاك الوسخ تاعهم كيما شفتوا، درت لهم شوية ايزيز باه نغسلهم، هذا مكان ما تروح منهم هذيك الريحة تاع الجل تاع الكريستو. تبغي ديريهم في الماشينه تاعك يدوروا تحكمهم هذيك الرغوه، تبغي هكايا كيما نقولوا تخدميهم غير في يدك عادي، ما يعيوك لا والو. وشوفوا راني نغسل بيديا، ما درت لا les gants لا والو، قلت لكم ما ياثر لكمش على اليد تاعكم. اصلا كي ديروا الطراشن تاعكم طراشن في رواحهم، يعني هذيك المادة اللي تكون في الجل تاع الكريستو هما اللي راح يدوها، يعني الفعالية تاعو راح تروح مع هذاك الوسخ، حاشاكم وحاشا قدركم. هنا شوفوا خياتي نغسلهم كامل ونعصرهم ونعاود نشللهم وننشرهم، وراح نوريكم الشكل النهائي تاعهم. شوفوا في الولاية تاعنا تاع شلف رانا في ازمة مع الماء، رانا تقريبا هنا في ولاية شلف مشهر، يعني الماء رانا نشروه بالدراهم، يعني تقريبا العاصمة كامل الجزائر كامل راهي على بالها بلي الازمة اللي راهي في ولاية شلف. الله يجعل الخير ان شاء الله. المهم هنا كيما نحيتهم من الحبل كيما جبتهم لكم، شوفوا لي خياتي تنظفوا ما شاء الله، والله العظيم يعني لو كان نقدروا نشموا الريحة من الفيديو والله لو كان راكم شميتوها، بسم الله ما شاء الله. جربوا وحكموا، ما ديروا لا خمارة، ما ديروا لا خل، ما ديروا والو، لا خلوطات، لا كريستو، ولا حتى حاجة، مكون واحد ينظف لكم كلش. هنايا رايحة كما قال لك نطبقهم ونخليهم في الكوزينة الوقت اللي نحتاجوهم ونجبدوهم، هذا ما كان. على كل حال هما راهم يوميا كما قال لك نستعملوهم. المهم خياتي هنا نكونوا لحقنا للنهاية تاع الفيديو، انا ما عليا غير نقول لكم ما تهلاو في رواحكم، ونتلاقى في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة. وانا غير بغيت نشارك معكم هذه التدبيره باه تجربوها قبل شهر رمضان وتكونوا معتمدينها، على خاطر انا في التنظيفات تاع شهر رمضان و normalement الاغلبية تاعنا كملنا معاهم، والحمد لله يا ربي اللي ربي قدرنا انه نكملوا مع تنظيفات شهر رمضان. ان شاء الله كامل نصوموه بالصحة والهنا. وكما عودتكم على الروتينات خلاص درك ما بقى لا خرجات لا دخلات، الدار والكوزينه والوصفات الرمضانية باذن الله. اتهلاو في رواحكم اخواتاتي.